السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع المفيد الأولى إعدادي داباج 99 الصفحة 99. دونك نبداو مع تصحيح التمرين الأول، ولكن دائما نحاول الإنجاز ثم التصحيح. دونك l'exercice 30. Donc à l'aide d'une calculatrice, calculer le quotient moins 15 sur 17 attend une valeur exacte. Donc نقسمو نشوفو واش عنده une valeur exacte، واش غتكمل القسم ولا متكملش بالكالكولاتري بطبيعة الحال. donc moins 15 sur 17. donc غادي نقسمو بالكالكولاتريس. donc 15 divisé par 17 donc غتعطينا 0,8823 وما كاملاش. تري بيان. دونك هادي بالكالكولاتريس، ومن طبيعة الحال الموان راه غتبقى، لأن نيجاتيف غيبقى نيجاتيف. تري بيان. دابا أطون اون فالور إكزاكت، واش عندو واحد القيمة مضبوطة؟ نو، اون نا با اون فالور إكزاكت، ما عندوش قيمة مضبوطة. تري بيان. هذه لا كيسيون أ. لا كيسيون بي، كومبليتي لونكادرومون أو سنتيام بخي. دونك بغينا هنايا لونكادرومون ديال هذا، التأطير ديالو. دونك موان 15 سور 17 دونك موان 0,8 موان 0,8. دونك ديما هذا إلا كان بوزيتيف اللي كيخرج لينا من القسمة كنديروه هنا، ولكن إلا كان نيجاتيف كنديروه هنا كيولي هو الكبير. دونك 88. علاش؟ حيت قال لي السنتيام. السنتيام هو جزء من المئة، جوج أرقام ورا الفاصلة. بطبيعة الحال 88 اللي تابعو هو 89. دونك هذا باغ ديفو وهذا باغ إكسي، بتفريط، وهذا بإفراط بحال اللي كنتو نديرو في السادس. بتفريط هي باغ ديفو، وبإفراط هي باغ إكسي. تري بيان. سي كيل est la valeur décimale approchée à 0,01 près par excès puis par défaut. donc هنايا par، donc هنايا غتعوضو لا valeur décimale approchée à، donc à 0,01 près يعني غير تقريب par excès. donc excès et donc هنا بإكس هي إفراط، يعني هذه الكبيرة، و A 0,01 près par défaut et هذه الصغيرة بتفريط. كتدخل دابا ناقص كتولي العكس، كتولي هذه هي اللي، هذه هي الصغيرة وهذه الكبيرة. يعني من القسمة كناخدو، من القسمة في البوزيتيف كنا كنديروه هو في التفريط. دابا الا خدنا من القسمه غنديروه في الافراط، حيت كاينه نيجاتيف، كاين سين موان. تري بيان. دابا لا دوزيام كيسيون، ريبوندر او كيسيون 1 يعني ديال هاد لا كيسيون 1 ا و بي و سي، ا و بي سي، ولكن هاد المره نخدمو بهاد لا فراكسيون 47 سور موان 13. دونك لا دوزيام كيسيون عندنا 47 سور موان 13. اول حاجه نقسمو 47 ناقص غتبقى، ونقسمو 47 على 13. هنا ناقص في لي فراكسيون في العدد الكسريه كنديروها لتحت ولا الفوق ولا الوسط، فين ما حطيتيها راه صحيح. دونك غنديرو 47 ديفيزي بار 13. دونك غتعطينا 3,6153 الى اخره، حتى هي ما كاملاش. دونك بالنسبه لا كيسيون ا، دونك attend une valeur exacte. نقولو non، on n'a pas une valeur exacte. بالنسبة للبي كان قال لي يدير لونكادرومون، دونك غندير ليه لونكادرومون ديالو. دونك كيما شفتو ناقص، واخا نحطه هنا راه صحيح ماشي مشكل. دونك هنايا من القسمة كيكون هو ليكسي، هو الإفراط، يعني هو اللي غادي نديرو هنايا، و سنتيام يعني غير جوج أرقام فقط. واللي تابعو
دونك 61 60 62. بالنسبة ل سي سي كان قال لي دير لا فالور بخي باغ اكسي و باغ ديفو، يعني بحال هادي. دونك ا 001 بخي باغ اكسي اي. دونك هنايا اكس يعني بافراط هي هادي هي الكبيرة، و ا 001 بخي باغ ديفو اي هي هادي موان 3,62. On passe à l'exercice 31. Donc A et B, deux nombres entiers relatifs tels que donc A plus B est égal à 0 et A à la puissance 2 fois B à la puissance 4 est égal à 729 et B est supérieur à 0. Calculer A et B. Donc A et B deux nombres entiers relatifs. عندنا هاد لي دوني هادو A plus B كتعطينا 0. A au carré fois B à la puissance 4 كتعطينا 729. وبطبيعة الحال بي قالوا هي كبر من صفر، دونك خصني نحسب ا شحال و بي شحال بالاعتماد على هاد الشروط اللي عطوني ولا هاد لي دوني اللي عطوني. دونك 31. دونك هنايا غنحاول ننطلق مثلا من ا بلس بي. دونك ا بلس بي قالوا لي هي زيرو. دونك ا بلس بي هي زيرو، سيتادير شكون هو العدد اللي كنزيدو عليه عدد اخر كيعطيني صفر؟ امتى كيعطيني المجموع لاديسيون كيعطيني زيرو. دونك الا جمعت العدد مع لوبوزي ديالو، لاحظوا مثلا 3 الا جمعتو مع 3 هذا راه لوبوزي ديال هذا كيعطيني صفر، ياك؟ موان 2 ولا بلس 2 الا جمعتو مع لوبوزي ديالو كيعطيني صفر. اذا ا بلس بي كتساوي زيرو تيكالا زيرو، سيتادير ا اي l'opposé de B، يعني واحد فيهم لوبوزي ديال الاخر. تري بيان. دابا الا كان واحد فيهم لوبوزي ديال الاخر، سيتادير راه مثلا A كيساوي ناقص B، يعني واحد كيساوي لوبوزي ديالو. بحال هنايا دابا الا كانت ناقص 3 زائد 3 كتعطيني صفر، سيتادير ناقص 3 هي لوبوزي ديال 3، حيت هذا الجمع. تري بيان. دونك هنايا ا كتساوي ناقص بي. تري بيان. دابا نمشيو للدوني الثانيه. دونك هذه استغليناها في هذه القضيه ديال لوبوزي. دابا غنمشي للثانيه، عندي ا على بويسونس 2 فوا بي على بويسونس 4 قال لي هي 729. تري بيان. دابا هاد الأ هادي غنعوضها بهاد البي هادي، يعني أ كتساوي ناقص بي، إذا نحيد أ ونحط بلاصتها ناقص بي أو كاري بي، وهادو يبقاو كيما هما. مزيان. دابا هادي ناقص بي على بويسونس 2، واخا ما بقيتوش ما قارينش نتوما مازال يمكن ما قريتوش البويسونس، باقي ما وصلناش للدرس ديال البويسونس اللي كاين هو اللي من ورا هاد الدرس هذا. دونك هادي ملي كتكون أس 2 يعني بحال درتوها في السادس، يعني هادي جوج المرات. ولا كان هذا زوجي يعني واخا تحيد الناقص ماشي مشكل. الا كان هذا زوجي راه كتحيد هاد الناقص، حيت ناقص في ناقص جوج المرات عطيني بلس زائد، وهادي 4 المرات، 1 2 3 4. دونك شكون هو العدد اللي نضربو في نفسه 6 ديال المرات يعطيني 729؟ هنا كنديرو الطريقه ديال التفكيك. اذا نفكو، اذا هذا الا جمعت 7 زائد 9 زائد 11 زائد 7 18، المجموع 18 يعني كيتقسم على 9. دونك هنايا فيها 8 نزلو 9 فيها 1. دونك هادي هي 9 فوا 81. مزيان. دابا هاد 9 هاد 81 هي 9 فوا 9 هي 81. دونك دابا هاد العدد فككتو ولا هو 9 في 9 في 9. دابا 9 هي 3 فوا 3، وهادي هي 3 فوا 3، وهادي هي 3 فوا 3. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6، سيتادير بي كتساوي 3. إذا بي هي 3. إلا كانت بي 3 ألوغ
بي قلنا واحد فيهم لوبوزي ديال الاخر، اذا كانت بي 3 غتكون ناقص 3. وما يمكنش لينا نقلبوهم، علاش؟ حيت قال لي هنايا راه بي كبر من زيرو، يعني بي موجب، اذا بي هو 3 موجب ناقص 3. ما يمكنش نعطو بي ناقص 3 باش تكون ديما موجب، لحقاش هنا قال لي الشرط هو تكون موجب. دونك كالكولي ا اي بي، ا هي موان 3 و بي بلس 3. Très bien, l'exercice 32. Donc a et b, deux nombres entiers relatifs tels que, donc a dit a au carré plus b au carré est égal à 16 et a fois b est égal à 3,5. b inférieur à a, calculer a moins b. هنا اللي شفنا في هذا الاكزرسيس هذا قال لي نومبر اونتي، يعني اعداد صحيحه، يعني ما تكونش فيها لا بارتي ديسيمال، ما يكونش الجزء العشري. مزيان. ولكن كنعرفوا بان عدد صحيح الا ضربته في عدد صحيح كيعطيني عدد صحيح، ما كيعطينيش عدد فيه الفصيله. ملي غتجيني هاد الفصيله هادي، دونك هنايا عدد صحيح في عدد صحيح يعطيني ان نومبر ديسيمال امبوسيبل، ما يمكنش. دونك هنايا عدد صحيح في عدد صحيح خصو يعطيني عدد صحيح، ما يعطينيش عدد عشري. اذا هاد التمرين هذا فيه خطا، خصهم يبدلوا هاد لو نومبر هذا. ما يمكنش ان نومبر اونتي عدد صحيح نضربو في عدد صحيح يعطينا عدد عشري، ما يمكنش، امبوسيبل. دابا l'exercice 33. Trouver les nombres manquants pour que le produit obtenu sur chaque diamètre soit égal à moins 64. الديامتر هو القطر، يعني الا حسبت هذا القطر هذا درت الضرب هذا في هذا في هذا خص يعطيني موان 64. درت هذا في هذا في هذا نفس الشيء، درت هذا في هذا في هذا يعطيني موان 64 وهكذا. دونك كيفاش غنلقاهم؟ دونك هنايا غنبدا مثلا بهذا القطر هذا. دونك هنا غندير موان 8 فوا موان 4 فوا واحد لو نومبر هو هذا خاص تعطيني موان 64. دونك غنحسب انا هذا بعدا وهذا مع بعضياتهم. دونك نيجاتيف نيجاتيف بوزيتيف، 8 في 4 32 فواحد لو نومبر يعطيني موان 64. دونك الا بغيت هاد العدد، بما ان هذا الضرب عدد في عدد غيعطيني هاد الجداء، اذا الا بغيت احد العاملين كنقسم هذا على هذا. دونك ناقص 64 غنقسمها على زائد 32. من طبيعة الحال نخلو ناقص هاد تا الاخر لي سين تا الاخر ونديرو. دونك 64 فيها جوج 4 6 والباقي صفر، دونك فيها 2. ومن طبيعة الحال لحقاش بوزيتيف نيجاتيف مقسوم على البوزيتيف كيعطيني نيجاتيف. دونك موان 2 سيتادير هنايا بدينا بهذا وهذا، دونك هادي موان 2. تري بيان. نشوفو مثلا هذا، دونك 5 في موان 4 فوا واحد لو نومبر خص يعطيني حتى هو موان 64. نفس الشيء بوزيتيف نيجاتيف نيجاتيف ونضرب 20. إذا ملي غنجيب هذا غندير 64 مقسوم على 20. دونك فيها 3 فيها جوج، دونك 3,2. من طبيعة الحال نيجاتيف على نيجاتيف راه يعطيني بوزيتيف، سيتادير 3,2 هنايا. دونك درت هذا في هذا، دونك هنايا 3,2. باغ اكزومبل مثلا نشوف هذا مثلا. دونك واحد لو نومبر، دونك واحد لو نومبر غنضربو في موان 4 وغنضربو في 10 وخصو يعطيني موان 64. نفس الشيء نحسب هادو. دونك نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف، وهنايا 4 فوا 10 40، دونك 64 على 40. دونك فيها زيد صفر فيها 6. دونك 1,6 بطبيعة الحال نيجاتيف على نيجاتيف راه كيعطيني بوزيتيف، دونك بلس 1,6. دونك شنو هو اللي درت هنايا؟ درت موان 4 في 10 يعني هذا، دونك هذا بلس 1,6
6. Très bien, نشوف مثلا هذا donc 2 fois 2,5 fois moins 4 fois واحد لو نومبر خص تعطيني moins 46. donc ضرب هذا بوزيتيف نيجاتيف نيجاتيف 4 في 2.5 هي 10. نفس الشيء غندير 64 قسمة على 10. هذه ما تحتاجش عملية لأن أي عدد قسمته على 10 كنرجع الفاصلة برقم دونك 6.4 ونيجاتيف على نيجاتيف راه يعطيني بوزيتيف دونك 6.4. Très bien. Très bien, on passe à l'exercice 34. Donc le nombre x est égal à 1,222. وما كاملاش القسمة ديال الكوسيون n'est pas exact. à une écriture décimale illimitée يعني هاد الكتابة العشرية غير منتهية illimitée القسمة ما كتكملش. مزيان a calculer 10x donc 34. donc هنايا عندي x est égal à 1,222 ما كاملاش. قال لي واحسب a اولا a 10 x دونك هنايا x فاش ضربتها في 10 حتى هذا غنضربو في 10 دونك 10 x يتيكالا 10 الا ضربتو في اي عدد ضربتيه في 10 كتزيد الفاصله برقم يعني تولي 12.222 الى اخره. يعني هنا غيبقاو غايرين الجوجات. تري بيان. دابا b vérifier que 9x est égal à 11. دونك الا بغيت نحصل على هاد 9 x تساوي 11 اذا عندي هنايا 10 x كتساوي 12.222 هنا x est égal à 1,222 دونك الا درت 10 x ناقص 8 x هاد 10 x ناقص 8 x كتساوي ليا هذا نقص منه هذا دونك هذا غنقص منه هذا. إلا درت 10 إكس ناقص 8 إكس حتى الجواب ليغاليتي ديالها هذا نقص منه هذا دونك 10 إكس ناقص إكس هي 9 إكس وهذا لاحظوا 12.22 إلى آخره نقصت منها 1.22 إلى آخره. لاحظوا هاد الفيرغيل هنا 2 إلى آخره 2 بحال يعني غيعطيوني صفر و 2 ناقص 1 1 ناقص لا شيء 1 دونك 11 فاصلة أصفار إذا 11 إذا 9 إكس تساوي 11 إكس. سي ou bien la deuxième question écrire x sous forme d'une fraction simplifiée. x بغينا نكتبو على شكل عدد كسري fraction donc هذه la question 2. donc عندي on a 9x est égal à 11 هاي جبناها من السؤال دونك هنايا نقدر نقسم هنا على 9 وهنا على 9 إلا قسمت على نفس العدد كتبقى ليغاليتي كاينه دونك نختزل بالتسعود مع تسعود غتبقى اكس وهنا 11 سور 9 دونك اكس هو كتبتو على شكل فراكسيون اللي هو 11 سور 9. Très bien, on passe à l'exercice 35. Donc, écrire chacun des nombres suivants sous forme d'une fraction simplifiée. Donc, هادو راه نطبقوا عليهم هاد التمرين هذا. Donc, 35. Donc, on a y est égal à 2009. 2019,444. Très bien. Donc هذا بغينا هذا العدد هذا بغينا نكتبوه على sous forme d'une fraction simplifiée واحد العدد كسري. إذا غنديرو ليها الطريقة هذه غنضربو هنا في 10 وهنا في 10 وهنايا 4 ويت راه يبقاو ما غيكملوش كي درتي 3 كي درتي 2 كي درتي 5 راه ما غيكملوش واخا ديرها بكالكولاتريس. دونك هنايا 10 إكغيك هنا أي عدد ضربتو في 10 كنزيد الفاصلة برقم دونك غتولي هنا إلى آخره. دابا غنطرح هذا من هذا 10 إكغيك غنقص منها إكغيك 10 إكغيك نقص منها إكغيك غتساوي هذا
غنقص منه هذا. مزيان. دونك 10 إكراك ناقص إكراك هي 9 إكراك، وهاد العدد كما درنا قبيله في لا ميثود هادي، الجزء العشري مع الجزء العشري راه يعطينا صفر. إذا نقصها 20000 نقص منها 2019. دونك 14 ناقص 9 5، هنا 7، هنا 1، هنا 18. تري بيان. دابا زاد، دونك زاد هادي هي 103.0555 إلى آخره. واخا نديرو هنا بزاف قلنا مكاينش مشكل. دونك بنفس الطريقة غنضربو هنايا في 10 ونضربو هنايا في 10. دونك هنايا غتبقى 10 زاد، وهنايا نزيدو الفاصلة برقم. دابا نديرو هذا ناقص هذا، 10 زاد نقص منها زاد، وهذا ونقص منه هذا. دونك هذه غتعطيني 9 زاد، وهذا غنديرو الطرح 103.055 إلى آخره. دونك هنا ديما غيعطيني مع هنايا مثلا 5، دونك 0 0 هنا غتعطيني 5، هنا غتعطيني 7، هنا 2، وهنا 9. دونك غتعطيني 927.5. إذا هنايا كنا نضربو في 100، كون ضربنا في 100 تجي مزيانة، ماشي مشكل حتى هنايا صحيح. دونك زاد هي 927.5 على 9. علاش؟ راه قلنا نقسمو قبيله على 9 هنا على 9 باش نحيدو 9 مع 9 تبقى هذا على 9 كما درنا في الطريقة الأولى. مزيان. نقدرو نضربو هنا في 10 حيت حنا بغينا فراكسيون. هنايا chaque des nombres suivants sous forme d'une fraction simplifiée. دونك راه هذا فراكسيون، بغيتي نضربو هنا في 10 وهنا في 10. دونك ضربنا في 10 في 10، دونك يولي هو هذا. مزيان. تري بيان. دابا تي دونك 1.23444 إلى آخره. تري بيان. دونك نفس الشيء هنايا إلا ضربنا في 10 غيبقى حاصل هذا. إذا هنا نضربو في 1000، إذا الشيء هنا كنا نضربو في 100. دونك هادي كنا نضربو في 100، كون ضربنا في 100 تجي مزيانة. هادي غنضربو في 1000. دونك هنايا نضربو هنا في 100 ولا حتى الاخر نضربو في 10 راه بحال بحال. دونك هادي نقدرو نضربو هنا في 100 حسن. هادي مع كاين 1 2 3 إلا ضربنا في 10 الفاصلة غتزيد هنايا غيبقى مبرزطنا هاد 3. دونك هادي غنضربو في 1000 باش توصل هنايا نتخلصو حنا من هاد الربعويات. دونك غنضربو فوا 1000 وتا هنايا في 1000. دونك هنايا غتعطيني 1000 تي، وهنا الفاصلة تزيدها بثلاثة الأرقام غتولي هنا دونك 1234.44 إلى آخره. دابا نديرو هذا ناقص هذا 1000 تي ناقص تي، وهذا نقصو منو هذا. مزيان. هذه غتعطينا 999 تي، وهذا لا درنا الطرح غنقصو منه 1.23444 إلى آخره. دونك هنا ديما غيعطوني أصفار، غنجيو حتى لهنا يعطيني 1 2 3 3 2 1. دونك غتعطيني 1233.21. دونك تي هي هذا نقسمو على هذا. دونك 1233.21
233,21 على 999. نقدر هنا نضربو في باش نحيدو الفاصلة نضربو في 100 وهنا في 100. دونك هنا غتعطيني 123,321 على 99,900. دونك راه مكاينش هاد الحل هذا، كاين عدة حلول، كاين حلول كثيرة. تري بيان. دونك الى هنا انهينا التمارين الصفحة 99. شكرا، لا تنسوا لايك للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.